المبدأ الثالث اللي هو اسمه السكوب سبستيتيوشن. ده معناه ايه؟ بالمناسبة السكوب دي واحدة ست. المبدأ ده بيقول لك ايه؟ ان ايه اي اب لازم يشتغل مكان ابوه. اي اب لازم يشتغل مكان ابوه من غير ما يبوظ السيستم. يعني ايه الكلام ده؟ لو انا عندي كلاس بيرنت مثلا وعندي كلاس تاني تشايلد، فالتشايلد بيورث من بيرنت، فقال لك للبيرنت بيقوم بوظيفه، تمام. التشايلد لازم لو انت استدعيته يعني لازم يقوم بنفس الوظيفه اللي بيقوم بها البيرنت. لو اداك ايرور او بوظ السيستم او في حاجه حصلت او في مشكله حصلت، فكده بينتهك مبدا اسمه السكوب سبستيوشن. طب الصوره دي معناها ايه؟ معناها في واحد اسمه سام، تمام، وعنده ابن اسمه ايدين. الابن اسمه سام والابن مين؟ ايدين، تمام. سام ده بيعمل ايه؟ بيعمل كافي، تمام. فجه واحد القهوه فبيسال، فبيقول له كان يو ميك كافي؟ بيقول لي مين؟ بيقول لي سام. فبيقول له هاي سام كان يو ميك كافي؟ قال له اوكي انا اقدر اعمل لك ايه قهوه. فقال له اوكي جريت ثانكس، تمام مفيش مشكله. طب ماذا لو سام مش موجود وابنه موجود؟ كانتهاك لمبدا السكوب. فراح الراجل ده قال له هاي ايدن، انا عارف ان سام مش موجود النهارده، ممكن تعمل لي كافي؟ قال له انا ما بعرفش اعمل كافي. اي كانت ميك كافي بس ممكن اقدم لك ميه. يا ابني انا عايز اشرب قهوه. ازاي انا مش عايز اشرب ميه، انا عايز اشرب قهوه. طب والله ابويا مش هنا. عارف انت حته ايه؟ ابن الوز عوام. هو لازم يكون ابن الوز عوام في حتى برضه في البرمجه، لازم يكون كده. ان انت بتعمل قهوه بقى ابنك لازم يعمل قهوه، انت مثلا وهكذا، تمام. فلما ده انتهك ايه؟ ده بينتهك مبدا السكوب. طب المبدا ده معناه ايه؟ قال له سام انا عارف ان سام مش موجود، انت ممكن تديني قهوه، ممكن تعمل قهوه كان يوم الكافي؟ قال له اوكي اديك كابتشينو. الكابتشينو طبعا نوع من انواع من الكافيه يعني. فده مبدا السكوب. خلاصه بيقول لك ايه؟ بيقول لك ان طالما الابن، طالما التشايلد عمل اكستند من او عمل انهيرتنس يعني من البيرنت، فلازم يقوم بنفس وظائف اللي بيقوم بيها الاب. لو حصل اي مشاكل فكده للاسف ما قدرش يعمل ايه؟ ما قدرش يقوم بنفس الوظائف، فكده انتهت مبدا السكوب. يبقى كده طبعا ايه؟ انتهت مبدا السوليد برنسبلز. تعال ناخد مثلا مثال على الكلام ده. لو انا عندي مثلا بوابه دفع اسمها بيمنت ميثود مثلا، تمام. وعندي وعندي طبعا البنك ترانسفير. ده طبعا عندي الكلاس الرئيسي، ده طبعا ده طبعا البيرنت. اوكي ده طبعا البيرنت، وطبعا التشايلد، تمام. ده كده البيرنت وده مين؟ التشايلد. فانا عندي البيرنت اهو. البيرنت بيعمل ايه؟ بيدفع. اوكي. طب التشايلد بيعمل ايه؟ برضه بيدفع. فلازم انا لما استدعي الفانكشن دي في البيرنت فلازم يقوم بيها، لازم يعمل نفس اللي بيعمله الاب. فلو جيت شفت مثلا الفانكشن دي يقول لك ايه؟ يقول لك لو الاماونت اقل من 100 فادي لي ايرور مثلا ايرور. يقول لك ان المينيمم اماونت فور بانك ترانسفير از 100 اقل من يعني اقل حاجه 100 يعني، تمام. فلما انا مثلا استدعي لما انا استدعي الكلاس ده، لما اعمل رن مثلا، فهنا مش طبعا انا مديله 50، فبالتالي هنا هيقول لي في مشكله، يقول لي ان المينيمم اماونت فور بانك ترانسفير 100. طب انا لما اديله مثلا 100 فبالتالي هيبدا يشتغل معايا عادي، السيستم هيبدا يشتغل معايا بانك ترانسفير 100 فعلا. اوكي. ليه عمل كده؟ لان انت للاسف انت لان الكلاس ده اللي هو التشايلد ما قدرش يدفع او ما قدرش ينفذ طريقه الدفع زي ما البيرنت بينفذها.
فده مش احسن حاجه، لان انت كده مش هتعرف تدفع على كل حاجه بس. طب السيستم ايه؟ طب هنعمل ايه؟ طب ما ده مشكله. فبصينا شفنا الحل بالشكل ده. انا عندي طريقه دفع اسمها مثلا بيمنت، ايا كانت طريقه الدفع يعني، وعندي كريدت كارد فعلا بتعمل امبلمنتيشن للانترفيس، وعندي البنك ترانسفير برضه بيعمل امبلمنتيشن. والله بص، لو انا دخلت 50 هروح اشوف انهي طريقه دفع مناسبه. هل بنك ترانسفير بيدفع اقل من 50؟ لا، فخلاص اروح استخدم ايه؟ الكريدت كارد. طب هل بنك ترانسفير بياخد اكبر من 100؟ اه بياخد اكتر من 100. بيدفع أكبر، بيدفع المبالغ اللي هي اكبر من 100، 200 300 وهكذا. فبالتالي هنا مش هيدي ايرور، وهنا برضه يعني هنا كده، هنا كده شغال، وهنا برضه اوكي شغال، بس هنا مش هيشتغل نوت اوكي. ليه هنا مش هيشتغل؟ ليه؟ لان انت هنا هيروح يشوف هيروح يشوف طبعا الفانكشن دي، وهيتشيك هل القيمه اللي انت بعتها لي دي اقل من 100. فخلاص يبعت ادي ايرور ده. تعال نشوف الكلام ده كده هيشتغل ولا لا. بالظبط، الفانكشن اللي هي او الاوبجكت اللي هو الفانكشن اللي هي كريدت كارد دي، او الاوبجكت اللي هو كريدت كارد ده، انت عاوزه 50 بالفعل طبعا عادي اوكي. البنك ترانسفير طبعا اكتر من 100. طبعا انت لما تدوه 50 فقال لك ايه؟ ايرور بنك ترانسفير ريكوست مثلا ايه، او ريكوايرز ات ليست 100. هل في مشكله حصل؟ هل في سيستم باظ؟ خلاص انت اداك ايرور بس وخلاص، اديك يعني ايه، طلع لك رساله خطا بس ان انت ما ينفعش تدفع بالطريقه دي. ولكن في مشكله في السيستم حصلت؟ ما فيش اي مشكله حصلت في السيستم. بص اقول لك على حاجه. في عالم البرمجه لازم الافضل انك تعتمد على الانترفيس، تعتمد، او بمعنى عام انك تعتمد على الابستراكشن. ما تعتمدش على الكلاس نفسه، ما تعتمدش على الكريدت كارد نفسها، ما تعتمدش على البنك ترانسفير نفسه. اعتمد على حاجه عامه، والحاجات اللي هي الليفل دي خليها تورث منها او خليها تعمل امبلمنت. يعني بص، الانترفيس ده كده الشكل ده اسمه هاي ليفل. الكلاس اللي اما بيعمل امبلمنتيشن ليها اسمه لو ليفل. فدايما وابدا في شغلك اعتمد على الهاي، ما تعتمدش على اللو، لان اللو في اي وقت من الاوقات ممكن يحصل له دروب او يحصل له مشاكل. تمام؟ فانت بالتالي هنا ايه، لو الكريدت كارد دي لو انت معتمد عليها بشكل اساسي، فلو اتحذفت بشكل كده هيحصل معاك دروب تحت. هنا لو انت معتمد عليها، طبعا انا مش معتمد، انا بستخدمها بس، انا هنا بستخدمها بس، فانا لما حذفت كده مش هيحصل اي تاثير، مش هيحصل اي تاثير خالص. البنك ترانسفير اوكي، وهيديك ايرور طبعا المشكله دي. تمام؟ اما هنا مثلا مثلا يا عم انا لغيت دي، نفس الفكره، مش هيحصل اي تغيير خالص. مش هيحصل، انا دفعت 50 جنيه عن طريق الكريدت كارد، ودفعت 200 جنيه عن طريق البنك ترانسفير. فدي الفكره، فدي على فكره كل الفريم ورك شغاله بالطريقه دي، ان هي بتعتمد على الابستراكشن، بتعتمد على الابستراكشن، ان هي بتعتمد على الهاي ليفل اوف الابستراكشن، ما بتعتمدش على اللو ليفل. تمام؟ تمام. يبقى ده المثال، ده التعديل اللي حصل، ان انا خليت كل مثلا الكريدت كارد هي عملت، خليتها تعمل امبلمنت للانترفيس دي، وخليت البنك ترانسفير برضه عامل امبلمنت للانترفيس دي، وعايز استخدمها. انت عايز تستخدمي تحت، عايز تستخدم الكريدت كارد اوكي، عايز تستخدم البنك ترانسفير اوكي، فده هيشتغل وده هيشتغل. فكده اصبح الابن، انت عندك الكريدت كارد ده كده بقت ابن البيمنت دي. تمام؟ كده اصبح الابن ده يقدر يقوم بالوظيفه، يقدر يقوم بالوظيفه. طب ده يقدر يقوم بالوظيفه، يقدر يقوم بالوظيفه عادي، مفيش اي مشاكل. طب ده على حسب. يبقى انت كده السيستم معاك، تقدر تضيف، تقدر تعدل، تقدر مش عارف تعمل ايه كده، الكود معاك يبقى سهل وبسيط. وده المبدا اللي هو اسمه السكوب سبستيوشن. تمام؟ خلاصتي يعني، الخلاصه عشان برضه قبل لا انهي الفيديو، ان انت